اسالك كم سؤال وجاوبين على قد السؤال، okay؟ Okay. بما انت ما متزوجه، فراح اقول لك سؤال. اني اشوفك انت مستقبلا راح تصيرين ملكه الجمال العالم، ملكه جمال السعوديه، الله يشهد. Oh my God، يا ربي. والله يعني بدون زعل يعني من عندك. ليش؟ لان عندك يعني ما شاء الله وسامه، وعندك مثقفة كلش، وعندك ضحكتك يعني مو يعني اي واحد يضحك، يعني مو كل ضحكه ضحكه، يعني ضحكتك يطب القلب. Okay، ليش الصوت؟ اسعد فيها. ايه، فهمتي شلون؟ يعني ضحكتك يسوى ابو اللي شلون نقول اللي شوفتك، يعني الله يشهد، فاهمين كيف؟ الله يسعدك. الله يحفظك، وسنونك ما شاء الله ابيض ثلج، هذا لما تضحكين غير، يعني بس واحد يباوع هيك عليك، هيك يباوع عليك، الله يشهد، على مود سنونك، يعني ايش قد ما حلوة عيونك الله.